السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، 22 مايو 2025، من المدينة المنكوبة، مدينة عين مليلة، وبالضبط من زنقة. اليوم عندنا زيارة بوخفيف ولاد زنقة، خونا فوزي الروج ويوسف الحاج، الأصدقاء الأعداء. تقعدي ثم. السلام عليكم. يا ربي بارك، يا ربي بارك. هذا chantier هذا. ما شاء الله. بسم الله بسم الله ما شاء الله. إيه الله يبارك. الكوبانية راهم يديروا في الحوانت وما داروش علينا. نعم أقدر بيا اليوم ما تفرش الروج. إيه الله يبارك، الله والله يبارك البلازما، الله يبارك، الله يبارك البلازما. شوف هذاك السوق، هذا حانوت ولا فهمت؟ بلازما ميت الحاج، بلازما تاع بكري. والله ما نقبلكم. حاجة راني صوتي ياك نسمعها. والله نشكي بك، والله نشكي بك الروج. شوف عملوا ما حبيتش نشكي بك العام الاول، ضربتني درت فليتوكس. راكم شاهدين يا جماعة، راكم شاهدين، او لساني راكم شاهدين، راكم شاهدين يا جماعة. والله ما تروح كدير طاكريسيني هكا بالحانوت تاعك جديد الله يبارك. جيت نبارك لك الحانوت طاكريسيني بالبروطوار، وعيب عليك يا صاحبي. ايه والله انت دروك تسعد دركا، جاتك السعادة. نحي هنا هذه الكاميرا. ايه شوف نحيلو الكاميرا هنا بعد ما يخرجش بها. خاطر نخدع عليه الفيترينا ماهوش. نحيلو الكاميرا. على من تقفل القفله، على من تقفل؟ تقفل على البابيون، يا واقفل عليا. ما عندكش فين تخرج. يا وانا انني ماشي، انني ميكانيك يا شيخ. اكسبريس بعقل كرجل مع الحاج. بابا اخي شاهدين، ها ضربني.